الافريقي. وممكن سي عماد باش يزيد يوضح لنا اكثر هذه البادره اللي قامت بها او قام بها فريق النادي الافريقي. مع الشكر. باش نبداو بالصغير يعني نعتبروا انه التكريم اللي قمنا به يوم امس في الدستور كرمة خلية الأحباء النادي الافريقي اللاعب البطل محمود السرسك يعني اصغر شيء ممكن قدمناه، لكن نتصور وجوده اليوم وهو يتابع اللقاء المنتظر في الكلاسيكو الاسباني واللي رفض يعني اللاعب محمود السرسك التحول الى اسبانيا الى نيوكومب باش يشاهد المقابله هذه. يخير قال هو في تصريح نتاعو في الحمله اللي أقامها يعني في غزة وتابعتها وسائل الإعلام العالمية الكل. قال أنا نتحول إلى شعب تونس الأبي، نتفرج في المقابلة من أي مكان من أي نقطة من تراب تونس الطاهرة، خير لي 1000 مرة من أني نمشي للمكان هذا اللي يحلموا به. يعني اليوم 400 مليون يتفرجوا في الكلاسيكو، لاعب البطل يعني نحكيهم بعد كونه شرفنا أي شرف، خلى اليوم سمعة تونس مرفوعة عالية اليوم في ضاحية من ضواحي العاصمة في منطقة الكبارية. وسائل الإعلام العالمية كلها يعني كان عربية كلها المشهورة بدون يعني إشهار الوسائل الإعلام هذية، الكل اللي يعرفوهم الجماهير يتابعوا فيهم القنوات الكل موجودة اليوم مركزة تشوف في اللاعب البطل وهو يعني يوشح صدر يعني أهالي المنطقة الشعبية هذية ويقول لهم أنا معتز بوجودي إلى جانبكم، أنتم أشرف لي من أني نقعد بحذا جلادي. نعم. يعني جلعاد شاليت، وهذا هو يعني شرفنا وشرفناه، كرمنا وكرمناه. يعطيك صحة سي عماد. ولو انه باش نزيدوا نسمعوا على لسانه هو بطبيعة الحال اخ جدا لتلبيتك دعوة خلية أحباء النادي الافريقي وحضورك ومتابعة كما كان يحكي سي عماد المباراة اللي كانت مبرمجة انك تكون موجود في الكلاسيكو الاسباني برشلونة وريال مدريد اللي بالمناسبة وفاء تعادل 2-2 هدفين كل من كريستيانو رونالدو وايضا زوز اهداف لليونيل ميسي. قبل كل شيء علاش رفضت دعوة الحضور في المباراة؟ أول شيء بحب أمسي على شعبنا في فلسطين الأبية وعلى الشعب التونسي الشقيق. بداية اعتذاري كان يعني لعدة أسباب. السبب الأول منها هو كان رفضي للمساواة بين قضيتي كلاعب رياضي اعتقل عن حاجز عسكري وأرقي بالأسر مدة 3 سنوات دون أي وجه حق، وبين رجل هو مارس القتل بحق أبناء الشعب الفلسطيني وبحق الرياضيين الفلسطينيين. هو جندي اعتقل من فوق دبابة إسرائيلية كانت داخلة لتدمر وتقتل أبناء وأحلام وأمال أبناء الشعب الفلسطيني، ولهيك أنا رفضت المساومة من هذا الباب. ولكن في الجانب الآخر قبلت أي دعوة من أي نادي سواء عربي أو أوروبي أو من برشلونة، ولكن دعوتي كرياضي فلسطيني لا أقارن بأحد، أقارن فقط بالرياضيين وليس بالجنود وليس بمن انتهجوا نهج القتل والدم. لهيك كان السبب. واضح السبب برفضك بطبيعة الحال كان واضح للتحول إلى إسبانيا وتلبية دعوة فريق برشلونة ل واضح رأيك ونحترم رأيك ومشكور على رأيك أيضا أخ محمود. كيفاش لقيت كيفاش تم استقبالك أيضا كان توصف لنا أنت استقبالك من طرف خلية أحباء النادي والله يعني في البداية يعني كانت لفتة طيبة وجميلة وأنا شعرت بالفخر إلي ولشعبي على وجه الخصوص ما قام به خلايا أحباء النادي الإفريقي في تستور في قبلان وفي الكبلان وفي المناطق قبلات والكبارية. أكيد ولات منطقة فرنسية تو الكبلان عندك اسم حلو من اللي يدور من البارح أكيد قبلان والكباري كابلير منطقة فرنسية ولات ماش توصية كباري. نعم أكيد. يعني أنا قبلت بحفاوة وقبلت يعني استقبال مشرف من أهالي تونس الكرام وعلى وجه الخصوص النادي الافريقي، واللي شعرت من في اثناء مقابلتي بالجماهير وبهذا شعرت انه هناك يعني رجل يستحق الثناء عليه اللي هو السيد سليم رياحي. هو رجل يعني فهمان
وقدر أن يحول القصة إعلاميا لصالح العرب ويكسب المعركة لصالح العرب، وعلى وجه الخصوص للشعب الشقيق تونس، ويقول للعالم أن قضية فلسطين ليس فقط ملك للفلسطينيين ولكن هي قضية العروب والعرب. وهو في دعوته يعني جسد روح المحبة واللحمة العربية والإخوة الصادقة بين البلدين فلسطين وتونس، والشعب التونسي كله ما قصر، يعني استقبلونا استقبال الأبطال، استقبال مشرف يعني يليق في دولة تونس الشقيقة. ولهيك يعني أنا يعني سعيد جدا بوجودي بينهم، خاصة أنه أنا كرمت كرياضي، ما قرنت بجندي، وكرمت في أرض العرب والعروبة في تونس الخضراء، وهذا يعني شرف كبير إلي وأنا أعتز فيه، أني أتكرم بين أهلي وبين شعبي بعد شعبي، فهذا يعني شرف ووسام أنا أفتخر فيه. يعني نحن مرة أخرى نقول لكم مرحبا بك وشرفنا حضورك معنا ويعطيك الصحة. نحب ننتهز الفرصة أولا من نفيلة قولا ونشكر التلفزة الوطنية اللي سيرت الحدث. كنا نتأمنوا معناها في الأيامات الفارطة أنه تكون أوسع تشترك يعني مختلف الأطراف. كان بودنا أيضا حتى كل الجمعيات حتى غير الرياضية كل من له علاقة بالأمر أنه يساندنا في العملية هذه. هي عملية كل شنية هي إظهار أنه الصبر، يعني محمود السرسك لاعب يعطي عديد الأمثلة، يعني ناخذ منه نتائج عبر كبيرة برشا برشا. قلت لك وسائل الإعلام التونسية اليوم شفنا وسائل إعلام أجنبية جزائرية مغربية من كل دول العالم العربي. حبينا ولو أنه عتاب صغير مش كبير لا محالة، لكن أعتقد أنه التلفزة الوطنية بهذا العمل منكم يعني أعتقد أنكم ربما يعني تم بعض الإصلاح في وجوده في إبراز أنه كلمة خير قامت بها النادي الإفريقي وهي واجبها في ذلك. نعرف النادي الإفريقي جلبت وتعودت يعني منذ 1917 كانت تعرف شنو معناها كلمة الحق، كانت تعرف شنو معناها النضال، كانت تعرف شنو معناها الصبر. اليوم لقات التاريخ يتعاود، نلقاو رواحنا في احتفال بالذكرى 92، نلقاو رواحنا في محك جديد وهو مساعدة إخواننا في فلسطين بدفعهم. ونعرفوا الإعلام وقيمة الإعلام، ونعرفوا اللي الناس الأخرى يستعملوا الإعلام أيما استعمال، ناهيك أنه الدعوة اللي كانت لمحمود السرسك لحضور فلسطين هي كانت عملية قوية ياسر تمس من الآخر من العدو من الكنسون. لكن أعتقد أنه بتدخلكم هذا أيضا أنتم كما جماهير النادي الافريقي اللي انبهر بها محمود بيحسها المرهف، بيحسها بوعيها بالقضيه الفلسطينيه. حقيقه انا نقول لكم شكرا لكم. في بالنسبه لنا احنا مش مسيره وسعيمات، هذه تغطيه اعلاميه بطبيعه الحال وحدث بالنسبه لنا كي تخدموا في مرفق عام موجود معنا. نعم، وتعيشوا احزاننا زاد واحزان شعبنا زاد. نعم عماد، كنت تحدثت عن ذكرى 92 منذ تاسيس النادي الافريقي، كانت تحول زميلنا انيس الماشي واكب هذه الفرحه ايضا فيما يتعلق بمن سيدرب النادي الافريقي. بصراحه قبل نهارين يعني عماد السكوب اش تلقاو اليوم؟ لا تحولتوا انتم لمن يدرب ولا للذكرى 92؟ لا دوزونا نحن. انا كنت باش نسبق باش نشكركم زعما على 92 مع المدرب تخدموا على روحكم. دوزونا مع بعض بالاحتفال نشكركم على الاولى 92 باش نتفرجوا الفي تي ار وبعد تعرف اذا كان هو احتفال معكم ومشاركه النادي الافريقي في احتفالاته بالذكرى 92 ولا لا. ساعي عماد، رئيس المجري ياسين البحري وحمزه بن ضيف. 4 أكتوبر 1920 تاريخ ميلاد النادي الإفريقي. 92 سنة مرت على نشأة القلعة الحمراء والبيضاء، سجل حافل بالتتويجات والألقاب، 12 مرة بطل تونس، 11 كأس إفريقيا للأندية البطلة، بطولة عربية، بطولة أفرو آسيوية، لقب مغاربي وزوز كؤوس في مسابقة اتحاد شمال إفريقيا. كل عام والنادي الإفريقي بخير، وإن شاء الله
فيما خير في النتائج في المحافل الجايه ان شاء الله. ان شاء الله العيد ميلاد هذايا ان شاء الله يكون خير علينا سيرتو في السيزون جديده. ان شاء الله نفرحوا الجمهور هذا بالعيد ميلاد، على خاطر الانيفرسير لازم ديما في كان الفرحه، ما فيش حاجه نقولوا احنا تعكر الاجواء ولا حاجه. ان شاء الله يا رب يكون العيد ميلاد 92 هذايا خير علينا سيرتو في السيزون الجديده اللي باش تبدا، وان شاء الله نفرحوا الجمهور الكبير ان شاء الله. بطبيعه الحال يظل العيد ميلاد 92 تاع جمعيه كبيره في حجم النادي الافريقي. ان شاء الله قبل كل شيء مبروك علينا ان شاء الله، سيرتو في السيزون هذه الجديده اللي باش تبدا ان شاء الله يكون عام مبروك. صحيح عندنا جمعيه قاعده تتكون فما فيها برشا ملاعبيه دو كاليتي، ان شاء الله نكدوا هذا خاصه في المباريات الاولانيين نتاع البطوله. في ذكرى 2012 الافريقي يعرف وضعيه صعبه ويعيش مرحله من التوتر يعرفها منذ سنوات. رغم الاموال الطائله والاسماء العديده التي وقع انتدابها، فان الفريق لم يكن في احسن حالاته مع الفني الفرنسي كازوني، وعوامل عجلت برحيله وبدايه التفكير في البديل. تعرف كيما المدربين سواء مدرب تونسي ولا مدرب الجمعيات الكبار في تونس، صحيح فما ناس ممكن يفهموا، فما ناس تعرف اللي تعرف انت جبنا 14 ملاعب جديد مش في نهار وليله، معناتها مهما تكون قوه المدرب مش في نهار وليله باش نجموا نكونوا فريق. تعرف يظل الجماهير الكبيره نتاع الفرق الكبيره في تونس ما تعرفش ايش معناها باش تكون فريق، بالعكس ديما تحاول باش تطالب معناتها بالنتائج. خدمنا على سورتيرا مع هو، يظل لي خدمته ما كانتش خايبه، يظل لي كونترونور ايراني معناتها في كيب عنده خدمه باهيه ماهيش خايبه. بون ريزولتا ما تبعتش، هذيك حاجه اخرى يمكن، والتوفيق بيد الله معناتها هذه حاجه واحد ما ينجمش يتحكم فيها هو وكاو. اسماء عديده طرحت على طاوله الاشراف الفني للافريقي، والامكانيات تعدت في التعويل اما على اطار تونسي او اجنبي او مزدوج. اللاعب ما عنده حتى مشكله مع اي اطار، يعني ما دام يكون اجنبي ولا تونسي مرحبا به، ما فما حتى مشكل. فهمت؟ هو عقليه الملاعب كيفاش يتاقلم مع الانترينور، مرحبا باي انترينور يجي النادي الافريقي، على خاطر هو مش يخدم مصلحه النادي الافريقي والملاعب مش يخدم مصلحه النادي الافريقي. صحيح اذا كان نحبوا نربحوا برشا وقت ماذا بينا احنا مدرب تونسي، وعندنا الحقيقه برشا اسماء في تونس اللي قادرين باش يدربوا النادي الافريقي، ونعرفوا معناتها المدربين نتاعنا في تونس قاعدين يتقدموا بتقدم كبير برشا. الحقيقه نشوفوا معناتها انت كي تشوف صاحب المرتبه الاولى مدرب تونسي، صاحب المرتبه الثانيه والثالثه كيف مدرب تونسي، حتى المدربين نتاعنا اللي قاعدين يخدموا لبرا معناتها عندهم مستوى طيب. تعرف النادي الافريقي احنا توا مازالونا اربع اسابيع ونخوضوا اول مباراه، معناتها صحيح باش يجي مدرب اجنبي باش ياخذ على العقليه، وخاصه ما راناش في تونس، تحب له شويه وقت باش ياخذ على العقليه نتاع اللاعبين وباش يكتشف اللاعبين، حتى ولو انه معناتها باش بطبيعه الحال باش نحاولوا نوفروا له الظروف الكل، لكن هذا باللي باش نسهلوا له لازم باش ياخذ وقته باش يكتشف المجموعه نتاعو. جات اطارات فنيه يظهر لي تونسيه ونجحت في الكلوب، جات اطارات فنيه اجنبيه ونجحت في الكلوب. دونك كما قلت لك يظل هي فتره صعيبه، دونك ان شاء الله واحد يحاول يتعداها بسهل ما يمكن. عماد ساعة مانيش عارف انت توافق الكل من قالوا انه النادي الافريقي يمر بفتره صعيبه والا لا؟ لا مروش فتره صعيبه، بالعكس نرجعوا الجمعيات الكل حتى اللي يعني وصلت وحرزت على النتائج، شوفوا ثم صارت حتى قبلها تصير رجة تصير حاجه ثم تكون الانطلاقه، معناها اما ماناش نمروا فتره صعيبه، بالعكس الظروف الكل قاعده اعاده البناء شامل في النادي الافريقي، والظروف الكل قاعده تتهيأ. طبعا بعد كي نحكيو على المدرب نقولوا اي اول حاجه تتقال عند الفنيين هيئوا له الظروف. احنا حضرنا الحصيره وحضرنا الجامعه، حضرنا الحصيره وحصلنا الجامعه وحضرنا لان جيجير زاد سي عماد اليوم يحكيوا عليه برشا في مختلف وسائل الاعلام حتى على المواقع الاجتماعيه. مثال جاوبنا باي ولا وما غير ما تعطينا اسم المدرب، لا جيجير هو باش يكون مدرب النادي الافريقي ولا ساعه قبل كل شيء؟ كيسيام امريكان السويسري لا جيجي. اعطيني 40 سؤال وانا نقول لك ايه لا وي لا لا فقط سؤال هذا وبعد نواصلوا الحوار. مازال فما تشويق كبير. نعرف الخبر بصفه رسميه البارح. نعم الان جيجير ما عادش في ونو مازلت ما نسمعش الاجابه ساعه قبل شيمات. الان جيجير هو مدرب الافريقي ولا لا؟ ايه لا لا ماهوش مدرب الافريقي، هذا واضح. اجابه رسميه من عند مسؤول في النادي الافريقي فيما يتعلق بالان جيجير. كازوني جاء كازوني من المبرمج وانه باش يكون في اكثر من الفتره اللي امضاها بصراحه مع النادي الافريقي، وكانه بالنتائج هي اللي خليته يغادر او خلتكم تستغنوا على خدماته. لا سبق شرحنا وجهه نظر الهيئه المديره
في خصوص كازوني قلنا كلام مستفيض لخصوا قولوا كازوني عمرنا ما شكينا في قيمته. كازوني خلق يعني نتيجة تقدم الفوليوم دو جو، روح النادي، يعني ثم تطور من كي نقارنوا بين السنة الفارطة وبين يعني المقابلات اللي صارت هذيا في الموسم هذا، في نهاية الموسم الطويل قلت ثم يعني تحسن. لكن الإشكال اللي كان مطروح يتعلق بالإشارات المطلوبة يعني من كازوني الجماهير النادي الافريقي والهيئه المديره، رسالات يعني اشارات اطمئنان ثابته، هذم ما كانوش موجودين حقيقه. يعني لاحظنا يعني من الهيئه المديره، من فنيين، من جماهير، انه ثم خوف على المشروع. بصراحه احنا كنا في امتحان تجريبي في المقابلات السته اللي تعدات، قلنا نستناو بعد الظروف اللي تهيئت، بعد اللاعبين، بعد الامكانيات، بعد الراحه النفسيه، بعد يعني حتى حد ما يتدخل في مهامه، كل شيء متوفر له. في المقابل كنا ننتظر، ما كناش ننتظروا في نتائج، ما كناش ننتظروا انه باش يقع النقله نوعيه يعني من نقيض للنقيض، لا، قلنا على الاقل رسالات واشارات اطمئنان ثابته لجماهيرنا باش منها يعني تعتز بالمشروع هذا وتمن معانا بالمشروع هذا اللي احنا باش نوصلوا نتائجه، نوصلوا على الاقل 70-80% من نتائجه باش لكن حسينا كما حست الجماهير الكل، وفينا احنا الهيئه المديره كما الجماهير، والجماهير يعني تعرفوا النادي الافريقي فريق صعيب، فريق يعني فريق كبير قبل كل شيء، وبعد يجي عاش بالالقاب، عاش بالمراهنه، خاصه التواجد، ماهوش اللقب اللي يهم اكثر من ثم نتائج اللي هي كبرياء الجمعيه، اللي هي معناها شموخ النادي واسمه، انه يكون دائما موجود ومتواجد ويراهن. سامحني سي عماد، انت قلت كلمه صحيحه، هي فريق صعيب، ولكن فيما يتعلق بالمدربين، تعرف انه المدرب اللي باش يدرب النادي الافريقي شنو الريسك؟ اذا كان ينهزم في 2 مباريات 3 مباريات، عباره خرج من الفريق، هذا ممكن الصعوبيه اللي كنت تحكي عليها على النادي الافريقي. لا ينجم ينهزم خطأ من الحكم، أو حتى تعادل باعتبار نتيجة سلبية. نتيجة وقت اللي إنسان يعني جمعية تعطيك إشارات ثابتة، تحس خدمة كبيرة، تحس يعني الموجود، تحس عبد المؤمن جابه متأقلم، تحس الحداد متأقلم، تحس معناها كي تشوف الملاعبية الكل يعني تحسهم أنهم معناها لاقين رواحهم. وقت اللي تحس اللي الناس ثم حاجات اللي ما هيش هي، وقت اللي تشوف الملاعبيه كانت في النادي الصفاقسي الحداد كان جابوا، وقت تشوفوا انت تشوف كان ماكس، تشوف معناها الملاعبيه ذوما يعني الفنيين، الناس الكل تشهد، الناس الكل الملاعبيه الاخرين باش مانيش فني انا نترك يعني للفن الاختصاص نترك لهم. لكن وقت اللي تشوف هالناس هذوما اضعف الايمان انه تكون عندك رسائل من الهيئه الفنيه انه هنا موجودين على السكه الصحيحه. خوف، كل الخوف والخشيه، كل الخشيه اللي احنا هنا باش نجاوب، ماهوش الجمهور هو اللي نزل الهيئه المديره باش نحي كازوني، ماهوش بالعكس، الهيئه المديره هي اللي كانت معناها سباقه في اتخاذ القرار. رئيس الجمعيه يقول لك انا نمد بالنتائج، نمد بالعمل، بالتقدم. نعم. العمل وينه العمل؟ نرجع نقول شكون جاب كازوني، ترجع الاختيار الاولاني عادي. جبنا بن شيخه كور في زرزيس، احنا مزاكي يكمل كور في زرزيس، وهذه البطوله جبنا بلاتشي مزاكي يكمل، بلاتشي طفل صغير جبناه، طفل صغير جبناه، يعني ماهوش دليل، مش كونه توا من عام 2009 لليوم النادي الافريقي جاب 8 مدربين، 10 مدربين بالارقام، ثم تقريبا 10 مدربين. 8 2009 مراد محجوب، قيس العقوبي، بن شيخه لوشونتر، مراد قيس باراتشي، فوزي بنزرتي، بن شيخه مره اخرى عبد الرجاع، باتريك لوفي شد الكلوب طويله، كازوني، وهذا اللي في الشك. اول حاجه هذوما الكل ينطبق عليهم الكلام، ما ثماش الظروف نديه ومعنويه وراحه، هذم الكل ما كانش عندهم الظروف، نعذروهم حتى معناها الناس الكل تعذرهم، الظروف ما كانتش هي. اليوم
تقلبت الظروف حول الله بفضل الله. يعني النادي الافريقي وجد في من ابنائه شكون اللي يمهد له من امره يعني رشدا، وانه الافريقي عنده الامكانيات. تم رصد اموال كبيره لجلب اسماء كبيره اللي موجوده حاليا في النادي الافريقي، ولكن حسب ما فهمت من كلامك سي عماد انه تاثير واستغلال كيفيه استغلال المجموعه الغنيه اللي موجوده في النادي الافريقي هي اللي كانت سلبيه بالنسبه للمدرب كازوني. هذا اللي ما لقيتوش مع المدرب. هذا احساس المدير واحساس الجماهير، ولكن احساس الجماهير الحالي سي عماد سامحني نقاطعكم بعد خليك على راحتك. احساس الجماهير الحالي هو المطالبه باسم المدرب حاليا، مدرب النادي الافريقي. شكون مدرب النادي الافريقي حاليا سامي؟ او قالوا المكشر في الفيتيار اللي عملتوه. نرجع لكلام المكشر ايش قال؟ قال هذا تشويق قطره هذا تشويق قطره مازال يحبوا يعرفوا المشاهد. نعم اسم المدرب المشاهد حاب يعرف اسم المدرب، ولكن مش بالقطره سي عباد. ماذا بينا تعطينا اسم المدرب باش نجموا نحكيوا عليه، حتى كما كنت تحكي على راي الفنيين يعطيوا كلمه عليه. نرجع لك نقول لك المكشر قال اجنبي يلزم وقت، اجنبي ماهوش مضمون، اجنبي صعيبه. التوانسه نجحوا في تونس، الاول تونسي والثاني تونسي. اعطاه المواصفات المكشر بتاع المدرب يعني تونسي، لان فهمنا تونسي نقطه ايجابيه ياسر. ولكن من هو اسم المدرب؟ ولد النادي الافريقي زاد، وابن النادي الافريقي، من الوان النادي الافريقي. نبداو نتكانوا نجم نقولوا قيس اليعقوبي، وهز لقب كفني يعني، وهز لقب فيه يعني امتع النادي الافريقي. والله غالب اللي فريق هذاك ما جابش الالقاب الكبيره، ما كملش، ما عملش الكونتينيتي، ما عملش الاستمراريه. الله غالب. الاستاذ اعطينا الاسم، كل مباشر اعطينا الاسم. هو نبيل الكوكي هو اللي جابها واضحه. بعد انا نقول لك تونسي، نقول لك زاد شعره طويل. نعم زاد نقول لك شعره طويل ونقول لك نبيل الكوكي. اذا رسميا الكوكي رسميا مدرب النادي ان شاء الله يعني يكون مبروك علينا. احنا مبروكين عليه. احنا نبيل الكوكي وقت اللي جاء للنادي الافريقي هز الالقاب. ان شاء الله تو يكون هو مبروك علينا انه كمدرب، هو كمساعد للمدرب، ولو انه مع بن شيخه ما كانش مساعد بالمفهوم التقليدي للكلمه. ربما نقول انا مدرب في ميدانه، نصف مدرب معاه، هما زوز يتكاملوا. اكثر من مدرب مساعد يعني مع النادي الافريقي مع الحق. مقابله الدربي اللي كان فيها الوالده نتاع بن شيخه الله يرحمها توفات نهارتها، اسبوع كامل نبيل الكوكي هو مدرب النادي الافريقي في اصعب المقابله النفسيه مقتعب فيها اللوجستيه و يعني تعداها بسلام. وقت اللي جاء معناها بن شيخه جاء قعد في الوقت اللي دخل نتذكر الناس الكل ياسر في الكوكي شنو هو ليكيب اللي باش تلعب، شكون خذيتهم ليكيب هذا يعرفوه الفنيين الكل، الناس الكل تعرف. مانيش باش يعني باش نهول في الامر ولا باش نقول العصفور النادر، لا هو ولد النادي الافريقي. نعم يعرف رادع من النادي الافريقي، يعرف ايش مطلوب منه، يعرف شنو يستنى فيه، يعرف مسؤوليته، يعرف اللي هو شاد جمعيه كبيره كبيره كبيره، اللي هو اول حاجه تشريف وتكليف ومسؤوليه وامال الجماهير كما يقول بن شيخه، شعب كامل، شعب النادي الافريقي كلها معلقه على نبيل الكوكي باش يعني ما يدخر حتى قطره عرق باش يخدم كما متعود بين منه بضميره. ونعرفوه في الميدان نبيل الكوكي اكبر سمه عنده في الميدان انه ما المليون نتاعو يبل وما يتواناش بكل يلعب معاه يظهر لي، وتعرف بالضبط انضباط وابليكي تكتيكمون. اما لازم ترتر زاد توفروا له ظروف كامله. ما تعرف تو الاسامي اللي جبتوهم تبارك الله اسامي كبيره برشا، كارل ماركس، لاموشي، جابوا الحداد، الباراتلي، زاد كيما نقولوا ولا ما عرفش يوظفهم ممكن كازوني في رايي الفني. شفنا المقابلات الاخرين ما عرفش كيفاش يوظف الملاعبيه، لكن زاد الملاعبيه مطالبين باش يكونوا مجهود، خاطر مش فرق يلعب مثلا في فريق ثاني ويلعب في النادي الافريقي، خاطر اللاعبين صراحه بالمبالغ تبارك الله وربي يزيدهم اللي لازم يقدموا هما مردود، زاد ينجموا هما يساعدوا المدرب، مش يقعد المدرب ديما تحت الضغط ولا الجماهير ديما نحملوا مسؤوليه كان المدرب. زاد اللاعبين اللي ريناه صراحه لحد الان في الست جولات هذوما معناها ماهوش قد الاسامي اللي سمعنا عليهم كيما جابوا وما شفناش المردود نتاعو في الميدان. رغم كيما قلت لك فريد، ولو انه حبست يعني هو مهم اللي كنت حدث فيه، حبست انه تعطيني رايك على نبيل الكوكي. تعرف الايامات هذوما العديد الاسماء اللي طرحت، قيس اليعقوبي، نبيل الكوكي، الان جيرار وغيرهم، فاهمين الاسماء اللي وخالد بن يحيى ايضا وغيرهم من الاسماء اللي الناس الكل تحكي هو هذا باش يدرب النادي الافريقي في نهايه المطاف ورسميا. وممكن زيد تحكي لنا سي عماد على العقد اللي كان تم العقد. عندنا المدير الرياضي. نعم كل مره ناخذ بعد شويه تعطينا لي ديتاي كل بالنسبه لنبيل الكوكي. يعني انت ما تفاجاتش وقت اللي سمعت فريق نبيل الكوكي هو باش ياخذ على عاتقه رغم ان الاسامي من الدوله مدرب اجنبي، لكن نبيل يعرف المجموعه، يعرف اجواء النادي الافريقي، خاطر اجواء النادي الافريقي اجواء خصوصيه، يعرف الضغط نتاع الجمهور، متعود بالاجواء وهذاك مهم.
كان اشتغل كمساعد مدرب ولا كلاعب، هذاك تفيدوا مع اللاعبين. مع شفنا العمل نتاعو زاد بخلاف هذا العمل نتاعو ولا في النادي الصفاقسي شفناه العمل نتاعو كان عمل ممتاز، يعرف يكون مجموعه على خاطر الاسامي هذوما لازم يكون يوظفهم، ونبيل يظل بالامكانيات اللي عنده قادر باش يوظف المجموعه هذه باش تجيب النتائج، خاطر النادي الافريقي الموسم القادم هو موسم النتائج. بالنسبه لنبيل عنده الامكانيات، شفناها المجهود نتاعو في النادي الصفاقسي ولا النادي الافريقي، وقادر بالمجموعه هذه مع الصبر ودعم خاصة الجماهير، ويكون الإطار المحيط به يكون إطار ممتاز باش ينجم، خاطر الجماهير ما عادش تنجم تصبر في فرق كبرى، الوقت عنده الحساب نتاعو والبطولة مازال لها شهر، وباش يكون صراحة تحت، لكن فنيا قادر باش يضيف للنادي الأفريقي. نعم سي اسكندر. والله أنا مبتهج معناها بكلام سي رياحي ناطق الرسمي، لأنه أطنب في الشكر معناها في حسينا اللي أعطاه ثقة كبيرة برشا نبيل الكوكي، يستحقها صراحة بعد الإنجاز اللي عمله مع النادي الصفاقسي، تقريبا 12 مباراة معناها بدون هزيمة، وقف النادي الصفاقسي على السكة بالصحيحة، حتى مع النادي الافريقي كان مساعد كما كان يحكي سي عماد. نعم النادي الافريقي كان مساعد معناها مهما يكون معناها مش المدرب الاول، دونك نتصور انه بالنسبه لنبيل اصعب رهان تو في مسيرته انه ياخذ زمام معناها الفريق كمدرب اول. النادي الافريقي فريق القاب، فريق رهانات، نتصوروا انه معناها بالزاد البشري الموجود، نتصوروا بالامكانيات الموضوعه كما يحكي السيد ناطق الرسمي، بالطموحات الكبيره نتاع الفريق، نتصور انه نبيل قادر باش ينجم يحقق الاهداف هذه، على شرط انه يلقى الدعم الكامل ويلقى المسانده، لانه مش على مباراه. انا عندي قناعه انه كازوني تنحى بعد مباراه الدربي، عندي قناعه. خوفي كل خوف انه نبيل دقيقه بركه رياحي، دقيقه باش رياحي، خوفي كل خوف انه في الجوله الثالثه والرابعه دربي مع الترجي التونسي وتصير هزيمه معناها لا قدر الله ولا حاجه، دونك ينجم علاش ما يصير في انتصار ويقعد ويثبت ويهز تيتر ويولي مفخره للمدربين وقتها نقولوا يعني هنيئا لنا اطار تونسي كفر، وهنيئا الافريقي اللي هو دخلنا في شرايه. نكمل لك معناها شاب نكمل لك. حتى انت قلت الهزيمه، لا ابدا ابدا. انا هذايا راي خاص على الامكانيات يعني راي خاص. الاداء المهزوز قدام النادي الصفاقسي مثلا، احنا من النهار الاول ارتعشت يعني فرأسنا من المقابله الاولى قدام النادي الرياضي الصفاقسي، قلنا موش هذا مشروعنا. احنا مشروعنا انه الناس كل تبل عرق والناس كل ننجحوا، الناس كل تنجح، كل حد لازم يخدم خدمه صحيحه. لكن بعد مباراه المرسى في المرسى الراجل معناها يحكي على مشروع ويحكي على فريق واقف وفريق ممتاز كيفاش معناها نتصور انه شكون يحكي؟ هو كازوني جاب كامل معناها هنا هو يحكي احنا لا، وعنده معناها مسانده نتاع هيئه مديره، وعنده مشروع يتكلم به، وعنده مدير فني اجنبي معاه، دونك نتصور انه هذا كلام ما يلزمش النادي الافريقي. انا عندي قناعه انه مباراه الدربي والهفوات الفظيعه اللي صارت على المستوى الدفاعي اللي ما يلزمش تصير في فريق معناها كنادي الافريقي هي اللي عجت برحيل كازوني. لو كان الاخطاء هذيك ارتكبت مثلا في مقابله النجم الساحلي وشفنا رواحنا غالطين، احنا ناس نعترفوا بالخطا عادي. احنا عاملين مشروع كبير نتاع 3 سنوات، ما هيش مشكلتنا انه مقابله ولا اثنين وما عندناش، ما نحسبوش دربي ولا غيره، نحسبوا كل مرسى كل ترجي كي صفاقس كي غيره، اداء ناس باش تجي. اول حاجه نراهنوا عليها هي الفرجه، هي الاداء الجميل. هي احنا كي نحكي ما كانت لنا حتى معناها مقابله مع سي وديع الجري، حتى كانت يعني جماهير ماك تعرف استانسنا به، وهذا حكم وهذا كذا. اش نقولوا؟ شفتوا حتى انضباط اللاعبين، رئيس الجمعيه كان صارم وصريح. هذا حاجتنا باداء، حاجتنا بفرجه، حاجتنا باخلاق، انضباط، وتربحوا معناها. احنا حتى نبيل الكوكي قادر باش يعطي الاداء والانضباط، لانه يعرف عقليه اللاعبين. كونوا معاه في صرامته، في وقوفه معناها برجوله مع الملاعبيه. شوف النادي الصفاقسي معناها ما خلاش لاعبين معناها. دونك انا نحترم رايك ولو انه غلط بالنسبه لي. ما تقولي غلط لانه انا رايي الخاص. اي نحترمه، اما غلط نحن اللي يهمنا. انا قلت لك صدقني القول باش نقول لك رايك غلط. صدقني القول انه منذ مقابله صفاقس خفنا احنا متاكد ضد الترجي في الدربي انتبنا خوف. نعم شيء ما تمش. اسكندر يعطيك الصحة المداخلة، واضح الميساج وصل للسي عماد وجاوبك. المهم الآن عرفتوا أنه كازوني المدرب اللي ما نجمش يواصل مشواره مع النادي الافريقي. قبل كل كانت تعطينا ساعة الأسماء الجديدة اللي موجودين. محمد المكشر تقريبا هو المدرب، هو ثابت في المساعد
نعم. وممكن يقع تدعيمه بمساعد اخر في الاطار الفني. ما نعرفش انا حتى الاخوان يفهموا مليح توا يعني ثم عدد معين باش يخدم خدمه متنوعه، وثم برشا يعني اشغال ما تجيش على واحد ولا اثنين اليوم ستاف كامل. دونك قلت لك سفيان الحيدوسي مدير رياضي، ربما هنا نقولوا ثم نظره جديده للعمليه. باش نرجع خويا فهمي، التسعه انترونيرات اللي تسماو غادي انت قلت 10 وهم هذول تسعه كحسب مش كل شوف ما نجموش نقولوا الكل خايبين والا الكل باهين، فهمتني؟ لكن الشيء اللي ممكن ثم خطا خلل في تركيبتنا الفنيه احنا اللي لاحظناه، كونه انت تجيب انترونور. نعطيكم اكزامبل، المساعد بتاعه، المساعد هو مساعد المدرب، ماهوش يعني يلزم في انسجام. انا نتذكر كوكي من سمات الحاجات الممتازه اللي عنده كان يعني عمره اللي وقت يخدم مع بن شيخه يتمنى الربح لبن شيخه، يتمنى الثبات لبن شيخه، بدليل انه لو شونتر عنده اخلاق، عنده برشا خصائص نبيل الكوكي. هذاك علاش راهو خصائص نتاع انسان، خصائص نتاع رجوليه، خصائص نتاع شهامه، نتاع ما عندوش الغدره، برشا حاجات. وقلت لك لو شونتر هزوا لصفاقس وقال نمشي انا معناها ما نخدم معكم في صفاقس الا ما تحطوا الكوكي، او فرضه. وكي مشى قال لهم نخليكم واحد خير مني هو الكوكي. معناه شوف اكسبراي، نعطيكم اكزومبل. اكسبراي كل عام وقت اللي سي فريد شوشان عامل لنا جراف الكلوب افريكان هو والكوكي والامام وصبري جبله تعداو على مجلس التاديب. اكسبراي متعلق بالملاعب هذا، قداش منضبط، قداش يحبوه لي زونترونور. يقول لنا تصور انت سايب في هذا انترناسيونال وقتها معناها وطالع في اللوبوجي نتاعو، بوزيان تصور مشى الجنوة من بعد، الامام، اسماء تلعب معناها. اكسبرا شكون يوصي ويعاود، يعرف وقتها فريد عباس صارم انه التصرفات هذيا ويقع كذا. احنا كل حد معناها تعرف هذا راس مال الكلوب، هذا ماشي الجنوة، هذا الامام، هذا شوشان يلعب في السيليكسيون، هذا كذا هذا كذا. كل حد منا نحاولوا باش نخففوا باش ما تصيرش اكسبرايا. الناس الكل مخليها متصور الاسامي هذوما الكل ما تكلمش عليها. انا قال لي شوف يمشي الكوكي راهو طردوا الكوكي نمشي، انا اللي ما نقعدش. الكوكي سيبت شوشان، سيبت الامام، باش ندلك قداش السيد هذا يعني الناس تحبه، قداش الاخلاق اللي عنده، فهمتني؟ تصور انت وقت اللي دخل هو معانا احنا في الجراف قال انا راني ضد الجراف كشخص، لكن راني مع المجموعه سوليدير كما قال شوشان. يعني عنده برشا مميزات انسانيه اخلاق كما احنا تو كما قلت لك السرسك خذينا منه اللي جبناه للملاعبيه زاد برشا رسائل. هاو الصبر، هاو ملاعبي يقعد 3 سنين وهو موقف ظلما يعني اشتباه، يعمل جراف 96 يوم اضراب عن الطعام، جبناه لهم. تسمع فيا؟ جبنا لهم هاو يا سيدي، هاو مثال. كما تجيب مايكل جاكسون للعباد توريهم هاو مثال نتاع النجوميه عالم، هاو جبنا له نجم عالمي في الصبر، صبر ايوب يصبر. يعني كي نقول لك كي نتعاملوا مع الانسان نتعاملوا معه على اساس مش كونه كوارجي ولا كونه انسان عنده قيم وعنده حاجات اللي تعاون باش تاخذه. يعني نجموا نتامنوا عليه مشروع كل شيء شجعوا انه نبيل الكوكي معناتها تعيطوا له وان شاء الله توفروا له الكلام خذيناه على نبيل الكوكي. سنتين ما عندناش انا عقد مده من غير عقد. انا عقد النادي الافريقي تقعد له هو، تقعد له للي يكمل هو معاه. قلت لك ما كملناش، خذينا الوقت الكل خذيناه في نبيل الكوكي. قلت لك المدير الرياضي اليوم ينجم يكون ثم خلل ولا هنا ثم اشكاليه، خاطر بعد استشاره اهل الاختصاص وكذا. يقول لك تو تشوف في مصر انت هو مدير الكره هذا، فهمتني؟ ماهوش مانجر جنرال. مانجر جنرال انسان يتلهى بكل شيء، بالسباحه بالدنيا الكل، رئيس يدور في الحديقه، هذا المانجر جنرال. اما مدير الكره كما في مصر في الاهلي في الزمالك كما تشوف انت يعني فالدانو في الريال، توا زيدان، ليوناردو ذورلي في بي اس جي اندوفن، بي اس جي باريس سان جيرمان، ليوناردو هكا. يعني تشوف حتى الناس هذوما معناها قداش بليارات يحط لك المدير الرياضي هو اللي يجي للمدرب كما قال توا اسكندر. ثم حاجات اخلالات اللي قلت لك هذوما. كان جاء عندك مدير رياضي كي تبدا انت مدير رياضي في جمعيه، لونترونور يبدا غلط باش يخرج على السكه، ترام باش يخرج على السكه، ترجعوا رئيس الجمعيه والاداره ما عندها حتى دخل. وباش الناس تحكي على كارت بلانش، ثم كارت بلانش هي المدرب ما ثماش كارت بلانش، ماهيش هو مشروع، هو عنده جزء منه. دونك شكون اللي فما اطار فني كامل يعني شكون باش يحطه على السكه، شكون باش يحكي معاه؟ نجيبوا له واحد يعني مستشار ونهار يجي لو كان عنده مدير رياضي مسؤول معاه. سفيان الحيدوسي مسؤول. ان شاء الله المدير الرياضي سامحني ما قصدت عليك، ان شاء الله المدير الرياضي يكون عنده صلاحيات واضحه، خاطر صارت التجربه قبل بشهر مع السيد حسن ملوش وما كانت تداخل في الادوار. مستشار حسن ملوش سامحني هو كان بالنسبه للمدير الرياضي ماتر لا باش تبدا الامور واضحه. لا باش تبدا الامور واضحه، مثلا لازم تكون اختصاصه واضح.
واضح. هو تو ما ثماش ماركاتو في الانتدابات، باش يكون عنده استشاره فنيه شنو باش يكون مدير، باش تبدا ما تبداش تداخل، خاطر تو مدرب يدرب وهو تبارك الله عنده الخبره. سيد الحيدوسي كان درب في فرق سابقا، باش يكون نوعا ما زوز مدربين، ولاول مره هو باش يكون مدير، لا باش يكون مدير رياضي. مدير رياضي هو المسؤول. شوف المدير يعني المدرب مالا يظل يمشيوا مالا الريال نقولوا لهم برا طردوا فالدان والزيدان. ثم اشياء مدير الكره في الزمالك. في القصد نتاعك تريد اللي تقصد معنا قريب للتدريب، يعني الحيدوسي باعتبار ذلك كل نجم داخل برشا باش نقول مدرب في الماركاتو باش يكون عنده لازم تكون مش مدير رياضي معروف، مدير رياضي، لكن شنو الاختصاص نتاعو؟ استشاره فنيه للمدرب باش يكون لاهي بالانتدابات في الماركاتو. فريد بصراحه هربت بين الموضوع هذا يطبق على كل الانديه، مش كان على النادي الافريقي. النادي الافريقي فقط يعني. سامحني سي اسكندر، لانه خاطر قال كلام خطير برشا. سامحني ميسير قال المدرب يخرج على السكه حق النادي الرياضي الصفاقسي وغيرهم من تحقيقات المبرمجه. لانه في العالم اجمع ماشي اسكندر سامحني جنرال يدخل اسكندر موضوع كبير فيما يتعلق بالمدير. يستحيل مورينيو ثم شكون يدخلوا في خدمته. اسكندر موضوع كبير فيما يتعلق بالمدير الرياضي. سي عماد، النقطه الهامه اللي جيت عليها الحد الرياضي بالنسبه اليوم اولا نسعى نهنيوكم بتعيين مدرب واللي ما دامتش برشا، خاصه نحن على ابواب بطوله كامله. قبل ما نختموا على الموضوع هذا فهمي ما خديتش حظك في هذا الموضوع بالذات، شنو اللي لازم يتوفر لنبيل الكوكي كمدرب تونسي كهو بطبعه هو خذ فرصه باعتباره يدرب في نادي كبير اسمه نادي الافريقي، شنو الظروف اللي لازم تتاح لنبيل الكوكي حتى ينجم ينجح في مهمته؟ كان نحكيو ظروف ماديه وبشريه ما نتصورش ثم مشكله في النادي الافريقي، نتصور قدوم السيد سليم الرياحي ما عرفت ثم مشكله تاع فلوس تاع ماده في النادي الافريقي. كان نحكيو رصيد بشري تقريبا احسن رصيد بشري ومن احسن الارصده البشريه الموجوده على مستوى الملاعبيه في البطوله التونسيه موجوده في النادي الافريقي. نبيل الكوكي توفر له طريقه عمل واضحه، يتفق مع الهيئه المديره انه بعد قداش من جوله اذا كان مشاتش النتائج هل بتصير اقاله ولا لا، كما كان يحكي سي عماد ما كانش واضح في الكلام تاعو. تتوضح يبدا برنامج عمل واضح مع نبيل الكوكي، قداش مده العقد نتاعو. جمهور النادي الافريقي لازم يصبر، النادي الافريقي ماهوش نادي صفاقسي، ماهوش الملعب التونسي اللي دربهم نبيل الكوكي. النادي الافريقي عالم اخر، فريق اخر، روح اخرى، جماهير اخرى. دونك نبيل باش يلقى عمل اخر في النادي الافريقي، ونتمنى له كان النجاح بما انه باش يكون مدرب تونسي، ونتمنى ان شاء الله النادي الافريقي يرجع للمنافسه في البطوله ويرجع للمشاركات القاريه كما كان. دورنا نتمنى له التوفيق ونتمنى لكم الكل التوفيق بطبيعه الحال. هذا هو المطلوب، كلامه واضح، لكن ثم نقطه هي جماهير النادي الافريقي. دونك المطلوب منها اليوم باش نعاود نعرج ممكن باش ما نطولوش الحديث. ونقولوا احنا نمنوا بالاختصاص في النادي الافريقي. رئيس الجمعيه يخدم، يجيب الموارد، يجيب المطلوب منه اكثر حتى من اللي يقعد ويجيب وينفذه. اهل الاختصاص مدرب شكون يعني اللي باش يراقب ويشوف والنتائج والتقارير والدنيا وكل تتخدم. مدير رياضي مسؤول امام الهيئه المديره امام رئيس الجمعيه، باش غدوه كي نحكيو ما نقولوش رئيس الجمعيه في تونس كيما ما نعرفش انا كي بيرلسكوني ولا كي برنارد تابي ويدخل ويراني هو ولا رئيس الجمعيه هو اللي حطه، رئيس الجمعيه هو اللي عمل، ما يعمل حتى شيء رئيس الجمعيه. رئيس الجمعيه مهمته رئاسه الجمعيه، مهمته استشراف عن بعد، الاستشراف للمستقبل، مهمته خلق الموارد الماليه، ثم مدرب، ثم مدير رياضي. نعاودها مدير الكره عندنا كما في مصر كما في الزمالك وكما في الاهلي كما الانديه العالميه الكبرى. احنا هذه جبنا 9 10 مدربين، شكون اللي نجم يخرج منهم شكون نجم يتعامل معاهم هو المسؤول المختص. هيكل جديد خلقناه ان شاء الله. سفيان الحيدوسي خاطر ما عطيناهوش حظه هنا باش نحكيو عليه. سفيان الحيدوسي تعدى يعني بمحطات رياضيه يعني مختلفه سواء كان في تونس او في الخارج، يعني برا في السودان في غيرها عنده تجارب، عنده ثقافه كرويه يعني متمرس. ترانا مع مدربين كبار، ترانا في جمعيات. نقول انه سفيان الحيدوسي ينجم يكون يعني يقوم بالدور هذايا، والدور هذايا ان شاء الله اذا كان نجح في النادي الافريقي سيكو باش ينجح حتى للمدربين، يمكن يعني حتى يعني شغل جديد اللي هو المدير الرياضي تلقاهم بعد كي تنجح التجربه في النادي الافريقي. تو الجمعيات الاخرى الكل تلقى يعطيهم حقهم الكل. هكا يعطيهم حقهم الكل. هكا واضح يعني عطيتهم حقهم الكل. بالنسبه ما عطيش حق المكشر انا مازال مكشر به، مازال مكشر ومازال كلمه الختام معاك الكلمه باش توجهها لجماهير النادي الافريقي بطبيعه الحال. والله جماهير النادي الافريقي عندنا ديفيتير اخرين. جماهير النادي الافريقي مفهومه مش نطول عليها في كلمه واحده، انهم كونوا كما كنتم وكونوا كما عهدناكم اكثر. وهذه الكلمه يعرفوا شنو معناها اليوم. وقت يشوف يعني السرسك يشوف النادي الافريقي بالحق كلمه شعب النادي الافريقي يعني اللي تتقال ماهيش زايده، ونقول معناها ناس
حقيقة على غاية من الروعة. إن شاء الله نطلبوا منهم أنهم هذا مشروع النجاح 90%. لا كوكي لا ندرا شكون كي تجيب أي مدرب جمهور النادي الأفريقي نعرفوه قوته. اللاعب رقم 12 فعلا ناقص كان باش يلعب في الميدان. إن شاء الله باش ترجع يعني الجماهير للملاعب. البلاد امانه نقول لهم يعني كلنا مؤتمنين عليها. البلاد مصالح الناس، كرهب الناس، سمعه الناس، سبان الناس، اذان الناس، الكلهم مسؤولين. جماهير النادي الافريقي هي واعيه. اليوم شاف يعني محمود السرسك الوعي نتاعهم والنضج نتاع الناس نتاع جماهير النادي الافريقي حقيقه شيء يشرف. انا نقول لهم معناها النادي الافريقي كونوا كما عهدناكم. النقطه هذه هي فقط. نحب نرجع نعرج انا باش نحب نشكر اللاعب محمود السرسك اللي حقيقه شرف النادي الافريقي، شرف تونس، شرف الرياضه التونسيه وشرف تونس. بين للعالم اللي احنا شعب واعي، شعب مثقف، شعب عندنا مبادئ، عندنا قيم. احنا نحبوا الكوره ونلعبوا في الكوره وغيره وغيره. هذا ما خليناش نبعدوا كوننا نمنوا بقضيتنا، نمنوا يعني بحقوق الانسان، حق نعم. شعبنا في فلسطين اللي قاعد يضطهد. يعني محمود السرسك هو الشمعه اللي حاولنا باش نطلعوها باش تظهر يعني وتظهر. عملنا احنا كلمه خير ونقوموا بها وعمل خير لفائدتنا اخواننا واشقائنا نعم. في فلسطين. ان شاء الله نكونوا وفقنا. والنادي الافريقي كيما محمود السرسك هو ماهوش لاعب نعم. يسجل هدف نعم. هو لاعب عنده مبادئ ويسجل في مبادئ. النادي الافريقي اكبر من جمعيه. النادي الافريقي مجموعه قيم. يعني ان شاء الله ديما نقعدوا ثابتين عليها. ان شاء الله مسلمنا المشعل هذا. ان شاء الله نقعدوا ثابتين عليها. ان شاء الله بالتوفيق ونتمنوا كان نجاح سواء كان النادي الافريقي. نحكي على السرسك جو سؤال للسرسك بسرعه. يعني السرسك هدف نتاعو بعد اللاكت اللي صارت في لقاء الكلاسيكو وغيره واعطيه الصحه على الموقف نتاعو. قال هدف نتاعي في تصريح لبعض الصحف قال باش نرجع نمارس كره القدم. والنادي الافريقي وعد وانه باش يتم انتدابه باش تعملوا له عقد. هل الملاعبي قال باش كي نجي لتونس باش نحكي مع مسؤول النادي الافريقي؟ هل انه السرسك فعلا باش يتم انتدابه في النادي الافريقي؟ ايش قالوا لك مسؤولين النادي الافريقي محمود؟ ثانيا نسال الملاعب والله انا مش نسمع الاجابه من عند محمود. بدايه دعوتي وانتداب الى النادي الافريقي هي للاحتفاء. هي كانت للاحتفاء للتكريم نعم. للتكريم والمشاركه باحتفالات السنويه 92 على انشاء الجمعيه. امر الانتداب هذا يرجع للاجهزه الفنيه ولرئيس النادي. انا ما احكي فيه. هم جنبك لو كان جاوبنا ما بعوجه لما سي عماد مازال عندنا دي محمود السرسك ماهوش لاعب يسجل هدف والافريقي ماهوش جمعيه تجي ولا لقب. لا قلت لك قيم وثواب. لاعب مش قصه هذه ما عنده ولا اهميه. هو لاعب في النادي الافريقي، مسؤول في النادي الافريقي، هو يشرفنا وباش يلعب في النادي الافريقي ونفرضوه حتى في القانون وباش نحاربه حتى في القانون. من حقه هو تونسي يعني الفلسطيني كل فلسطيني نعم. تونسي ويلعب وما يخضعش القانون الاجنبي. هو ماهوش كامروني ماهوش سنغالي، هو فلسطيني هو تونسي. يعني نفهم من كلامك سي عماد انه اخ محمود باش يكون واذا كان هو باش واذا كان قصه محمود، اذا كان معناها قضيه محمود تكون قضيتنا في النادي الافريقي انه من حقه يلعب في النادي الافريقي زائد نعم. زائد اجانب مش اجنبي. حتى يكون عندنا صراع زاد احنا واضح. اخ محمود تم تكريمك وايضا على ما اعتقد مسؤول النادي الافريقي قال تم انتدابك ايضا. بقى لي كان نشكركم بطبيعه الحال. شكر خاص لك انت سي عماد حضورك معنا والتحضيرات او كل التوضيحات اللي قدمتها. نتمنى لك التوفيق ان شاء الله لكم انتم كهيئه ومديره واطار فني للفريق. اخ محمود سرسك مشكور جدا لقبول دعوه الافريقي ودعوه لحد رياضي ودارك مرحبا بك وقت ما تحب وان شاء الله ربي يوفقك. ومشاهديك يعني وشكرا لكم على اللفته الطيبه الجميله وعلى الاستقبال وحفاوه الاستقبال من الشعب التونسي. وفي البدايه يعني انتم شعبي بعد شعبي يعني واهلي بعد اهلي ويعني قدر ما حكينا عنكم ما راح ننصفكم. شكرا لكم. مرحبا بك ومشكور مرة أخرى أخ محمود السرسك وأيضا السي عماد الرياحي ناطق رسمي باسم النادي الإفريقي. إذا نبيل الكوكي رسميا هو مدرب النادي الإفريقي والمدرب السابق للنادي الرياضي الصفاقسي، في حين المدرب الهولندي كرول هو المدرب الرسمي للنادي الرياضي الصفاقسي. نرجع أكثر تفاصيل مع ربيع البوغانمي، ياسين البحري، حمزة بن ضيف.